اهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه تمام، الصحة والعافيه. نتمنى اموركم تكون مزيانه. مرحبا بكم اختي في فيديو جديد، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اللي باقي ما تابوناش عندي تابونا عندي باش يوصلوا كل جديد ديالي. ما تبخلوش على اختكم ب j'aime او commentaire زوين بحالكم، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو اختي مع حبابكم وصحابكم. ايوا حبيبتي مشينا فطرنا، وانا هذا ثاني يوم عندي في الشمال في مدينة طنجه. هودنا اختي القصر الصغير، غنهبطوا نتبحروا في القصر الصغير. كاين تبارك الله ما شاء الله طنجه كاملة بحور، ولكن قلنا غنهبطوا نتبحروا اختي في القصر الصغير. ايه ماشي مشكل، ماشي مشكلة، هو كيلعب وانت فراني من هنا. نهبط العيال دابا كيلعبوا الدراري كيلعبوا هنا في واحد الجرده قريبه في الراس ديال المصلى كيلعبوا. ايوا هي هذيك كيلعبوا. اسامة خاف، جاتو الدوخه ملي طلع لعب، كيقول من داك ماما خطر خطر، قلت ليه غير سير واخوك حداك. ايوا نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، ما تنساوش اختكم j'aime او commentaire زوين بحالكم، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع حبابكم وصحابكم. انا كنشارك معكم حياتي اليومية وكنشارك معكم شنو فين مشينا فين جينا. يعني الناس اللي باغيين يمشيو للقصر الصغير، باغيين يمشيو للقصر الصغير راه كاين فيه الطوبيس، كاين فيه الطاكسي كيوصلوا من طنجه. البحيرة فيه واعرة يا سلام. هنايا كيكونوا البحر ماشي بحال البحوره ديالنا، هنا تيكونوا على الباب كتلقى كيجيو مالين الكبال، مالين الكبال، مالين la glace، مالين كارينتي كارينتيكا، كيجيو حدا الباب، كيجيو حدا الباب ديال البحر هكا وكيبيعوا، ما كيكونوش اللور. ايوا صافي هذيك انا دخلت انا عام تخرج، جاني الماء بارد، الماء بارد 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 مكلاص ديال هذا البحر، ولكن نقي يستاهل، يستاهل بزاف. وعاد ماشي غير شوية، راه عندي مصوره واحد الواد التليفون الاخر، راه ما نقول لكمش خطير. انا مول البنية ضحكني ولدي، ماما البنية اللي شافوها الدراري بغاوها. ايوا راه الصبليون اختي تتبان، شتو داك الجبل اللي فيه الضبابه، داك اختي هو الصبليون، قصر صغير نيشان قريبه ليه الصبليون. ايوا وكانت شي باتيرا دوز ومشينا يا حبيبه ديالي، مشيو كاملين تتلقاونا تماكين. ايوا هادشي ما كان اختي. حنا الاصل ديالنا راه عندنا اختي حنا النكله شمالية اختي، عندنا الدم الشمال. ايوا نتمنى ان الفيديو يعجبكم. ايوا ان شاء الله باذن الله باقيين فيديوهات يكونوا زوينين هنا في طنجه، وان شاء الله باذن الله نكونوا فيديوهات في الصخيرات وفيديوهات ان شاء الله في مدن اخرين بلا ما نحرق المراحل. ان شاء الله باذن الله غادي نتساراو معايا هذا الصيف هذا لا كتب الله، هاد شهر 7 ان شاء الله باذن الله غادي نساريكم معايا لا كتب الله ولا بغى الله سبحانه وتعالى. ايوا كما قلت لكم ما تنساوش اختكم في j'aime commentaire زوين، الا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. بالنسبة للكرا، الكرا كاينين الفيلات كيتكراو ب 1000 درهم، والديور 500 درهم، 200 درهم، 300 درهم، زوينين كتكريها كتهبط للبحر. بالنسبة للسوق كاين تما دايرين مارشيات، كاين الناس كيتسخروا من تما، ولكن الطريقة اختي راه قاصحة شوية، دوك الفيراجات قاصحين والله الا قاصحين. اختي راه ملي رجعنا عادي، ولكن ملي كنا غاديين الصراحة شدتني الخلعة. يعني ماشي اول مرة غنمشيو للسوق ديال البحر ديال القصر الصغير، ماشي اول مرة الصراحة الله، ولكن اختي جاتني الخلعة. واخا تبارك الله ما شاء الله اللي كيسوق بينا راه سواق ما شاء الله، ولكن اختي كاين شوية اختي ديال الخلعة. ايوا انا غاديين الطريق زوينة بزاف بزاف، شنو نقول لكم مزيونه يا البنات. ايوا زوينة اختي بزاف، وعاد والله كاين ما يتشاف، كاين مناظر زوينين بزاف والله العظيم. ايوا هنايا جينا ودوشنا وخرجنا، هما خرجوا يتفرجوا في الريال وباريس سان جيرمان، وحنا هودنا حيت غدا ان شاء الله يكون واحد الفيديو زوين. هودنا اختي هودنا نتسخروا في المصلى، تقدينا وتسخرنا، وغدا عرض عندنا خالتي العشاء هنا حيت عائلة ماما كاملة في الشمال، عرض عندنا خالتي في العشاء. ايوا حنا غاديين هذه طريق مرقاله، صورت لكم هاد المآثر زوينين كيعجبوني انا بزاف، وعاد صورتهم لكم، صورت لكم طنجه، الناس اللي ما جاوش لطنجه ولا باغيين يجيو صور لكم بهاد المآثر، بهاد الديكورات، بهاد الديكورات، بهاد واخا ادم مسكين جامع لينا موجب الله. عندي الكينه بوماده الناموس عندي صافي هي هذيك، دابا راني جبتها، دابا راه هانتوما كيما شفتوا الدنيا كي دايرة ونقيه نقية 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 الدرجة حتى لاقصى درجه والله. تحشم ترمي كاغيط والله الا تحشم ترمي شي كاغيط في الارض. زوينة اختي الدنيا ونقيه والخضوره، والناس ناعسين حداهم سكانهم حداهم تليفوناتهم، ما يخافوا من حتى حاجة صراحة. ماشي هي مدينة سلا، مدينة سلا اختي كتخافي من هنا تخافي من هنا، ماشي اختي بحال. ايوا انتما كتشوفوا الدنيا هنا راه حيت حنا قرابين سبيطار محمد الخامس، تسمع les ambulances بزاف كيدوزو على حساب سبيطار محمد الخامس. هنا ضروري l'ambulance ما كيحبسوش، يعني سمحوا لنا على الازعاج، ولكن l'ambulance ما كيحبسوش نهائيا، كيبقاو هنا غاديين جايين حيت السبيطار قريب. ايوا هادشي ما كان الحباب الزينين كما قلت لكم. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي باقي ما تابوناش عندي تابونا عندي باش يوصلوا كل جديد ديالي، وساينوني ان شاء الله باذن الله في فيديوهات وحده اخرين غادي يعجبوكم ان شاء الله باذن الله. وبسلام عليكم.